سلام سلام حبيباتي، كيكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي قاعد تكونوا غاية وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. كيما راكم تشوفوا اليوم تحويسه في مدينة جديدة ولا اروع. ادخلوا الشيرات ما طراطوش، تحويسه شابه بزاف. بغيت هكا ندير لكم مقتطفات عفوا فقط من مدينة جديدة. bien sûr مدينة جديدة ما كاش اللي ما يعرفهاش، هذه راها marché، راه في وهران. يجوه من 48 ولاية، صدقوني تلقوا فيه كل شيء à part الوالدين اللي ما تلقوهمش، كلشي كاين فيه. اليوم رحت نشري واحد الصوالح كانوا خاصيني، قلت علاش لا حبيباتي هكا راهم قاعدين في الدار وكاع، هيا نديهم يضربوا دوره معايا، واللي ما يعرفش مدينة جديدة نوريها له. هي في الصراحة باش نوري مدينة جديدة نيشان نيشان يليق لي. alors راني درت لكم غير مقتطفات كيما راكم تشوفوا، وريت لكم شراه يدور في وهران في مدينة جديدة. راهم هادو les robes كيما راكم تشوفوا راهم بزاف tendance، خفاف بزاف بزاف، كتانهم بزاف خفيف، ملاح للصيف كيما راكم تشوفوا. ال prix تاعهم vrai رخيص، يديروا même pas 150 mille وكاين تاع 130 mille je pense، ما عقلتش مليح على les prix. درت لكم هكا دوره وريت لكم السيكان راهم ولا اروع 100 mille فقط، كاع les modèles كاع les qualités كيما راكم تشوفوا. بغيت هكا ندير لكم من كل حاجة شوية شوية، ان شاء الله برك يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم الفيديو bien sûr ما عليكم غير تكملوا حتى للتالي وما تنسوش ال j'aime. كيما راكم تشوفوا راهم يحطوا فيها ولا اروع. نقول لك حبيبتي الا راكي عروسه وراكي تجهزي غير ما تراطيش، روحي من جديدة ولا كطري دراهم، خاطر والله تدي لي تدي تحسي روحك مشيتي والو. كما راكم تشوفوا جاي marché بزاف كبير، chaque côté فيه بزاف تاع les côtés، كاين كلشي، كاين مقامه العرايس تاع الحمام، كاين قش التبريز، كاين قش العزبات، كاين البدعيات، الجلابات، كيما تبغي، الصبابيط، السيكان، ادي دراهمك وروحي حوسي حبوبتي. وكاين المواعين bien sûr، بزاف بلايص مانيش موريتهم لكم. نسيي هكا chaque fois نطلع نوري لكم الجهات، جوايه هكا بلايص كيما نقولوا. هيا حباباتي ما نطولش عليكم، اتفرجوا الفيديو في غرضكم، استمتعوا بهذه الصور، ما تبخلوش علينا ب les j'aime، نخليكم تشوفوا وتستمتعوا. شعرهم هكا تعبزوز. لا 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 لا. هنا عميراتي كما راكم تشوفوا صاي قضيت صوالحي وراني normalement مشوره داري. ان شاء الله تكون عجبتكم الجوله، درت ندير لكم هكا مقتطفات فقط. و bien sûr حبوباتي خلوا لي في التعاليق الى عجبكم الفيديو، هكا نزيد لكم ولا بغيتو تعرفوا قش العرايس ولا مقامه الحمام ولا هكا حاجة بغيتو تعرفوا اللي راها الدور ولا اللي راها tendance، نعاود نطلع كي نطلع ندير لكم فيديو عليها bien sûr بكل صدر رحب. كما راكم تشوفوا هذه الطريق نتاع الدخلة تاع عندي جديدة، كامل الناس يبغوها، كاع الناس يعرفوها. حبوباتي ما عليكم غير ديروا لي j'aime، بارطاجوا الفيديو le maximum هكا باش يدي حقه في المشاهده. نقول لكم حبوباتي ابقوا معنا اوفياء هكا باش دائما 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 ام اولادي تجيب لكم الجديد. نقول لكم هذه هي وهران وهذه هي مدي جديدة اللي كاع الناس تبغيها. bien sûr انا نموت على التحسين دي جديدة والشري. نقول لكم حبوباتي الى فيديو اخر، وان شاء الله عن قريب. ما بقى لي غير استودعكم الله، نقول لكم سلام.